يا حلاوتك يا جمالك خليت لي الحلوين ايه النهارده بقى أكلة عسل. تمشي في نص الشهر، تمشي في آخر الشهر، تمشي في أول الشهر. أكلة سهلة جدا وبسيطة، يعني مش مكلفة قوي وحلوة، يعني مشي نفسك بيها آخر الشهر أول الشهر. ازيكم حبايبي يا غاليين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يا حلاوتك يا جمالك. نحط حلة مية على النار كده وننزل فيها ببصل وجزر، ورق لوري وحبهان وطماطماية، بهارات فراخ وملح وفلفل. وننزل بقى بكيلو كبد وقوانص كده زي ما انتوا شايفين. وهحط لها كمان معلقة خل عشان الزفارة، طبعا انتوا عارفين. وسبتها تغلي بقى على جنب. هنا بقى جبت مية بتغلي على النار فيها زيت وملح، وهنزل بكيس مكرونة سباكيتي. وانا بصوا يا جماعه في المكرونه، علشان اكون صريحه معاكم يعني، انا بسيبها تغلي 10 دقايق وبعد كده بطفي عليها وبسيبها في الميه. ماشي. هنا الكبد والقوانص دي انا عايزاها تغلي لمده 10 دقايق بس، مش اكتر من كده. بصوا المكرونه خلاص اتسلقت معايا، هغطيها بقى واسيبها على جنب. وبعد كده خلاص فاتوا ال10 دقايق، هطلع بقى الكبد والقوانص بتاعتي من الشوربه. نعمل النهارده طبق تحفه التحفه. اللي مش بيحب الكبد والقوانص من النهارده هيحبها. هجيب بقى حلة على النار، احط فيها زيت. انا بعمل المكرونة بزيت بس يا بنات، مش بحب احط لها سمنة ولا زبدة ولا اي حاجة. بحط معلقة صغيرة فلفل اسمر ومعلقة صغيرة ملح. بعد كده بنزل بمعلقة صلصة. وبعد كده بنزل بعصير 7 طماطمات ومعلقة سكر كبيرة، واسيبها لغاية ما تتسبك. بعد كده اجيب المكرونة بتاعتي وبحطها كده زي ما انتوا شايفين، وبقلبها تقلبتين وبوطي عليها وبسيبها على جنب بقى مع نفسها لغاية ما هتكون بالشكل اللي انتوا شفتوه. اجيب بقى طاسة احط فيها شوية زبدة وشوية زيت، بصلاية متقطعة كده جوانح. وندبل البصلاية بس. وننزل بمعلقة توم صغننة خالص. مش عايزة تحطي توم ما تحطيش، بس عايزة اقول لكم يا جماعة، الوصفة دي تحفة التحفة. لو وصلتي بقى لحد هنا ما تنسيش تدعميني بلايك وتشيروا الفيديو لاصحابكم حبايبكم. نزلت بعد كده بفلفل حامي وفلفل رومي متقطعين. وبعد كده اول ما دبل نزلت بقى قطعت الكبد والقوانص، ممكن تقطعيها وممكن لا براحتك خالص. بس انا بقطعها عشان تكتر يعني انتوا فاهمين. بس وجبت بقى طماطمتين، قطعتهم نفس التقطيعة بتاعة البصل ونزلت بيهم. انزل بقى بالبهارات بتاعتي، فلفل اسمر، بهارات فراخ، بابريكا، وبعد كده الملح. وبس كده ونقلبها ونغطيها بقى ونسيبها بقى تعرق كده. بصوا المكرونة بتاعتي تحفة التحفة، من احلى المكرونات اللي ممكن تاكليها. معلقة السكر دي بتفرق جدا في طعم المكرونة يا بنات. بصوا بعد ما غطيتها بقى كل البصل دبل معايا وبقت حاجة كده عسل العسل، وريحتها قلبة الدنيا بصراحة. انزل بقى بشوية بقدونس متقطعين فريش. بصوا بيودوا الأكلة دي في حتة تانية خالص، بيكون طعمها خطير. وانزل كمان بمعلقة خل، مهمة جدا معلقة الخل يا بنات. وبس كده وبقلبها تقلبتين وخلاص الأكل جاهز معايا. ممكن بقى تعملي جنبها بطاطس محمرة، شوية سلطة، شوية مخلل. بس أنا بالنسبة لي الطبق ده 10/10، فيه كل حاجة، فيه خضار وفيه بروتين وفيه نشويات. بالنسبة لي ده طبق متكامل الغذاء. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تدعميني بلايك وتشيروا الفيديو بأصحابكم وحبايبكم. بحبكم قوي.